السلام عليكم. انا الصديق والاخ ديال بلال المستقيم، الزميل ديالي في الدراسة وفي رفيق الدرب. تفاجئنا البارح بالخبر ديال الوفاة ديالو، نزل علينا كالصاعقه حنا كاع كساكنه ديال حي سباشه وكالاصدقاء والاخوان ديالو، نزل علينا هذا الخبر بحال الصاعقة. والاخ بلال ديالنا، انت كتشوف كيفاش الحالة ديال الام ديالو ما صابراش عليه، وحنا كاملين كاصدقاء ديالو معروفين، سول الحي كامل على الطيبوبه ديالو والاخلاق الطيبة ديالو، ما كانش كيجبد لا صداع، ما عمرو ما دار حتى شي حاجة في لتحت. نزل علينا هذا الخبر هذا البارح بحال كيف ما نقول لك، ما كاينش شي كلمات توصف هذا الخبر هذا. حنا كالاصدقاء ديالو وباش حاسين علم الله الام ديالو والوالدين ديالو والاخوان ديالو. بلال روح طيبة مشات عند الله. حنا بغينا من هادشي كامل، بغينا العدالة لبلال كيف ما مشاو قبل منه ناس، بغينا لبلال العدالة كاخ وكصديق في الدراسة. وبلال 19 عام ومشى العكاشه، مشى داو 19 عام العكاشه، كمل فيها 20 عام ظلم بلا حتى شي حاجة، بلا حتى شي اثر، بلا حتى شي حاجة اخرى. اليوم كان تشييع ديال الجنازة ديال بلال، راك شفتو. وشكرا لهاد القناة اللي جات معنا، وشكرا لكاع الصحافة اللي ساندونا واللي بغاو الحق والعدالة وضحاو من اجل الدري هذا، حيت عارفين مظلوم وعارفين البراءة ديالو والطيبوبه ديال الاخلاق ديالو.